أي نافذة؟ أي نافذة؟ أي نافذة؟ أي نافذة؟ تلك النافذة المطلة على الشارع باتجاه المدينة. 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 والآن أزح الستار جانباً. والآن أزح الستار جانباً. الآن أزح الستارة جانباً. والآن أزح الستار جانباً. أليس لنافذتك ستارة؟ أليس لنافذتك ستارة؟ أليس لنافذتك ستاراً؟ أليس لنافذتك ستارة؟ أزحها. أزحها. أضحه. أزحها. الستارة مفتوحة. الستارة مفتوحة. الستارة مفتوحة. الستارة مفتوحة. هناك مبنى أمامك تماماً. هناك مبنى أمامك تماماً. هناك مبنى أمامك تماماً. هناك مبنى أمامك تماماً. هل تراه؟ هل تراه؟ هل ترى؟ هل تراه؟ ابدأ العد من الأسفل. ابدأ العد من الأسفل. ابدأ العد من الأسفل. ابدأ العد من الأسفل. ما هذا الكلام ناتاشا؟ ما هذا الكلام ناتاشا؟ ما هذا الكلام ناتاشا؟ ما هذا الكلام ناتاشا؟ ابدأ العد. ابدأ العد. ابدأ العد. ابدأ العد. حسناً. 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 1 2 1 2. إنه يقف عند النافذة، ألا تريد رؤيته؟ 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 7 8 7 8. 7 8. أوصلت إلى الطابق الثامن؟ أوصلت إلى الطابق الثامن؟ أوصلت إلى الطابق الثامن؟ أوصلت إلى الطابق الثامن؟ أجل. أجل. انظر جيداً.
انظر جيدا. انظر جيدا. انظر جيدا. ثمة نافذة نصب رجال الشرطة خلفها منظارا. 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 أفهمت لما عليك تسليم الحقيبة؟ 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 ماذا يفعل؟ ماذا يفعل؟ ماذا يفعل؟ ماذا يفعل؟ كأنه ينظر إلينا. كأنه ينظر إلينا. كأنه ينظر إلينا. كأنه ينظر إلينا. لقد قتله. لقد قتله. لقد قتله. لقد قتله. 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 هيا. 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 هيا.